فيروس جديد يزعم أنه ظهر في روسيا مثيراً قلقاً عالمياً. منظمة الصحة العالمية طالبت السلطات الروسية بتوضيحات عاجلة. تم تسجيل حالات سعال مصحوب بالدم في موسكو وضواحيها، مما استدعى فتح تحقيق موسع. ولكن بعد إجراء اختبارات مخبرية تبين أن الحالات كانت ناجمة عن عدوى بالميكوبلازما، وهي بكتيريا تسبب التهابات رئوية وليس فيروسا جديدا. مكتب منظمة الصحة العالمية في موسكو أكد أن الوضع لا يشكل تهديدا وبائيا في الوقت الحالي، ومع ذلك شدد على أهمية تعزيز الأنظمة الوطنية لرصد الأمراض في مراحلها المبكرة وتبادل المعلومات بشكل فعال بين الدول. وتبقى منظمة الصحة العالمية في حالة تنسيق مستمر مع السلطات الروسية، مشيرة إلى أن التهديدات الصحية العالمية تتطلب تفاعلا سريعا ومنسقا على المستوى الدولي.